تعرفوا ما تعرفوا. تاع الحقره انا ما نقبلهاش. انت عندك قلب ولا عندك حجره؟ وما عندكش خليتي هكذا ورحتي. من هذا انت باغي غيبات عمرك انت راجل، انت راجل. وكل عليك ربي. اسمع اسمع، الصح عزيزه، الصح عزيزه. علاش يعاونوها. علاش دير لها هكذا؟ واش درت لها انايا؟ واش بالعكس نعاون فيها انايا. شفت فيها واش عندها انت وما ما عندهاش، شفت فيها واش عندها انت وما ما عندهاش. انا عندي اربعة ذراري نكملها. نعيط نعيط ياكلني قلبي انا على هذوما. وش بيك هذا؟ مزوجه ولا ماشي مزوجه؟ باباك ما قاسهاش هنايا. عاونها انت. ها؟ عاونها انت. نعاونها. عاونها. والله غنعاونها. اللي يدير الخير ما يديرهاش هكا، ما يديرهاش هكا. انا لحمي شوك وغير روح اخويا واختك من على الطبلة. قلبي راه يسطر قسما بالله، وراح نديه. انا pourtant انا خصني طفله، عندي ذكوره، بصح قلت والله غير نديه، ما نخليش هنا، ما نخليش هنا. عبرة ليست تجارب من وحي الخيال. عبرة هي مواقف سنعيش تفاصيلها خلال شهر رمضان. انتظرونا في شهر رمضان على قناة النهار في التجربة الاجتماعية عبرة.